الله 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 بسم الله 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 الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة، جزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أجرني الله إياكم منها ومن حرها وقعرها وظلامها وظلماتها ومن كل ما يؤدي إليها، آمين آمين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد في الفقر وفي الغنى، ولك الحمد في المرض وفي الصحة، ولك الحمد يا رب في كل حال وحين، ولك الحمد يا رب في كل وقت وحين، ولك الحمد رب السماوات والأراضين، إله الأولين والآخرين، ناصر المظلومين والمستضعفين. اللهم لك الحمد، أنت الله في السماء إله وفي الأرض إله، ومعنا بعلمه أينما حللت، وارتحلنا وصلنا وجلنا إله. لا إله إلا أنت، عز جارك وجل ثناؤك وعظم مجدك، ولا إله غيرك. لا إله إلا أنت، عز جارك وجل ثناؤك وعظم مجدك، ولا إله غيرك. ولا إله غيرك ولا رب سواك، ولا إله غيرك ولا رب سواك، ولا إله غيرك ولا رب سواك. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، عظيم العظماء أنت، لا إله إلا أنت، لطيف اللطفاء أنت، لا إله إلا أنت، كبير الكبراء أنت، قوي الأقوياء أنت، لا إله إلا أنت، الملك رب الملوك، خالق الملوك، مقسم الأرزاق والأملاك والملوك، تعطي الملك لمن تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، الحمد والفضل والكرم والجود والثناء. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، الدوام لك والمجد لك، العظمة لك والكبرياء لك، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، عز جارك وجل ثناؤك وعظم مجدك، ولا إله غيرك، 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 ولا رب سواك، ولا إله غيرك.
سواك ولا إله غيرك ولا إله غيرك ولا إله غيرك تعطي لمن تشاء وتنزع ممن تشاء تعطي لمن تشاء وتنزع ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء لك الحمد والفضل والمنة والكرم والجود والثناء لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت ملك الملوك ملك الملوك رب الملوك خالق الملوك تعطي الملك لمن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء لا إله إلا أنت لك الحمد والفضل والمنة والكرم والجود والثناء عالم السر والأسرار والخبايا والخفايا أنت الذي لا يخفى على شريف علمك شيء في الأرض ولا في السماء لا إله إلا أنت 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 الأمر أمرك والشأن شأنك والمشيئة مشيئتك والقدر قدرك تعطي لمن تشاء وتنزع ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء لك الحمد والفضل والمنة والكرم والجود والثناء لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور لا إله إلا أنت تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور لا إله إلا أنت تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور تسمع دبيب النملة السوداء في ليلة الظلماء أنت الذي لا يخفى على شريف علمك شيء في الأرض ولا في السماء لا إله إلا أنت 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 الملك لك والجاه لك والسلطة لك والعظمة لك خلقت سبع سماوات طباقا أنت الذي تكور الليل على النهار وتكور النهار على الليل لا إله إلا أنت تشرق الشمس بأمرك وعلمك وإذنك ومشيئتك وتغيب الشمس بإذنك وعلمك ومشيئتك لا إله إلا أنت خلقت النجوم في السماء وبغير عمد رفعتها وأمسكتها لا إله إلا أنت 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 تمطر السماء بإذنك وعلمك ومشيئتك لا إله إلا أنت ينبت الزرع في الأرض بأمرك وإذنك وعلمك ومشيئتك لا إله إلا أنت تتحرك الذرات في الكون بإذنك وعلمك ومشيئتك لا إله إلا أنت عالم السر والأسرار والخبايا والخفايا لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت خالق كل شيء خالق كل شيء لا إله إلا أنت خالق كل شيء لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت خلقت من كل شيء زوجين اثنين لا إله إلا أنت خلقت من كل شيء زوجين اثنين
لا إله إلا أنت، خلقتنا جنا وإنسا وبالعبادة كلفتنا وأمرتنا. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. لا تحب الظلم وحرمت على نفسك الظلم وجعلته محرما بين عبادك، ووعدت ووعدت الظالم وقلت في كتابك ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، وقلت وقولك الحق إن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. وإن الله يملي للظالم، وإن الله يملي للظالم، وإن الله يملي للظالم، وإن الله يملي للظالم، فإذا أخذه لا يفلته. إن الله يرى كل ظالم، ولا يخفى عليه شيء من ظلمه ولا أذيته ولا عدوانه، ويمهله لعله يتوب، لعله يستيقظ من النوم والسبات العميق ويعود ويرجع لربه ويغيث. إن الله يملي للظالم حتى إذا أخذه لا يفلته. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أرسل الأنبياء والمرسلين مبشرين ومنذرين حتى لا يكون على الإنس والجن الذين كلفهم الله في كتابه بالعبادة حجة يوم القيامة، يوم الخزي والندامة، يوم لا ينفع مولا عن مولا شيئا، يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا، يوم لا ينفع ملك ولا سيد ولا سلطان ولا كبير ولا متكبر ولا طاغ ولا جبار. يوم القيامة يوم الخزي والندامة، يوم القيامة يوم الخزي والندامة، يوم نتدبر قول ربنا ومن يعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. هذه آيات الله تبارك وتعالى بعيدا عن القرآن. أفلا يتدبرون، أفلا يتدبرون في ملكوت الله، في خلق الله، في أرض الله، في كون الله، في شمس الله وقمر الله وليل الله ونهار الله. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. هذه آيات الله تتلى عليكم لعل الضال يخرج من ضلالته، ولعل الزال يعود إلى طريق السداد والرشاد ويتوب. آيات بينات أنزله الله هدى للناس إنسا وجنا، وبينات من الهدى والفرقان ليخرج به الله الجن والإنس من الظلمات إلى النور. هذه آيات الله تدعون بها في كل مرة وكرة، في كل رقية، في كل صلاة، في كل عبادة، في كل سطر من كتابه سبحانه وتعالى، في كل أذان يرفع، في كل يوم، في كل ليلة. لعلكم تعقلون، لعلكم تعقلون، لعلكم تعقلون. سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان الذي لم يكن له شريك في الملك، سبحان الذي لم يكن له ولي من الذل. سبحان الله وكبره تكبيرا. الله أكبر، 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 الله أكبر فوق كل شيء، الله أكبر فوق كل أمر وشيء، الله أكبر فوق كل شأن وشيء، الله أكبر فوق كل شيء، الله أكبر فوق كل أمر وشيء، الله أكبر فوق كل سحر وشيء، الله أكبر فوق كل ملك، الله أكبر فوق كل عاش، الله أكبر فوق كل ظالم، الله أكبر فوق كل زاهي، الله أكبر فوق كل ساحر وسحر، الله أكبر فوق كل ظالم وظلم، الله أكبر، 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 الله أكبر. ممن تربعوا على العشور، ممن تربعوا على العروش،
الله أكبر الله أكبر ممن ملك الخدام وسعوا في الظلم والخراب الله أكبر ممن تملكوا الخدام وسعوا في الظلم والخراب الله أكبر ممن ملكوا وتملكوا الحياة وسعوا في الظلم والخراب الله أكبر ممن ملكوا وتملكوا الخدام وسعوا بهم في الظلم والخراب الله أكبر من كل جن تعلم سحرا وفي أبدان الإنس أفداه الله أكبر من كل ملك سعى في ظلم جسد سعى في خصوص جسد في عصيان جسد الله أكبر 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 ممن تحصنوا خلف خدامهم وتوارى وسعوا في الظلم والخراب الله أكبر الله أكبر الله أكبر ممن تحصنوا خلف خدامهم وسعوا في الظلم والخراب بسحر في كل ليلة وحلم بطلسم خفي في عالمهم سفلي علوي سعوا في الظلم والخراب الله أكبر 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 من كل ظالم طغى وعلى وطغى وتجبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم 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 من غره طول الأمد أو ملك أو جاه أو سلطة أو ذهب أو خدام أو حياة أو طول عمر أو أسحار كثيرة وقال أنا وأنا فكم فتى قبلكم ممن ملكوا الأرض بالأنا قال فرعون أنا ربكم الأعلى فأغرقه الله فأخذه الله لا إله إلا الله كان قبلكم من ملكوها ذهبا وقصورا وعروشا وخداما وممالكا وسعوا في الأرض في خرابها ملكوا الأرض من الأجل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله توكلنا على الله ومن تاب وعاد وأناب ورجع قبله الله تبارك وتعالى من رفع سبابته لله كان الله معه كان الله في عونه أعلى الله رايته بلغه مقصده بدله الله بدل الضعف قوة وبدل الذل عزة لا إله إلا الله لا إله إلا الله من قالها من القلب وأخرجها كان الله له نصيرا كان الله له معينا والتائب من الذنب كمن لا ذنب له والتوبة تجب ما مضى الشيطان يموت إبليس يموت الملوك إنسا وجنا يموتون قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم أينما تكونوا يدرككم الموت وإن تكونوا في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت وإن تكونوا في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة ولو كنتم في بروج مشيدة ولو كنتم في بروج مشيدة إنك ميت وإنهم ميتون
إنك ميت وإنهم ميتون أفإن مت فهم الخالدون إنك ميت وإنهم ميتون أفإن مت فهم الخالدون إنك ميت وإنهم ميتون إنك ميت وإنهم ميتون أفإن مت فهم الخالدون أفإن مت فهم الخالدون أفإن مت فهم الخالدون أفإن مت فهم الخالدون قبلكم وانقضى ومضى قبلكم خدام سليمان منهم من قال أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك ومنهم من قال أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك لا إله إلا الله لا إله إلا الله فمهما وصل ملوك هذا القرن وهذا الزمان من الجن من عباد إبليس والشيطان والشيطان نفسه لم يفعلوا مثل ما فعل خدام سليمان تكشر مش غير أن يرتد إليك طرفك ضعف الطالب والمطلوب ضعف الطالب والمطلوب إن الذين تدعون من دون الله إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له ضعف الطالب والمطلوب ضعف الطالب والمطلوب ضعف الطالب والمطلوب ضعف الطالب والمطلوب لا إله إلا الله لم تصلوا إلى جزء يتجزأ من مئات وآلاف الأجزاء مما كان عليه خدام سليمان من قوة وبطش وجهد وصحة وصدق لم تصلوا إلى القليل الأقل من أقل قليل إلى ما وصل إليه خدام سليمان ضعف الطالب والمطلوب لأنكم كفرتم بأنعم الله لو عبدتم الله حق عبادته وطعتم الله حق طاعته وقدرتم الله حق قدره لزادكم قوة على قوة ولكن قوتكم في هذا الزمن بدأت تكمن في الكلام بدأت تكمن في الحركات بدأت تكمن في الإشارات في الرموز والعادات والطلاسم والجداول والعلامات لا إله إلا الله أما من فات قبلكم وانقضى وخدموا سليمان وكانوا له عبيدا يعبدون الله مع سليمان مطيعين أعطاهم الله قوة وبطشا لو اجتمع الملوك كلهم من الجن في هذا الزمان عباد الشيطان يهودا ونصارى ومجوسا ومسونا وملحدين والله وبالله وتالله لن يصلوا إلى ذرة مما وصل إليه الذي قال أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك ضعف الطالب والمطلوب السر في هذا أنكم عبدتم الضعيف وواليتم الصغير ونسيتم الرب العظيم الكبير الذي أخرج إبليس من زمرته الذي أخرج إبليس من ملئه الذي لعن إبليس الذي أخرج إبليس وقال له اخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين فليعلم كل عابد للشيطان كل موالي الشيطان كل مناصر للشيطان كل ولي من أولياء الشيطان جندي من جنود الشيطان بالملك أو بالجاه أو بالقوة كيفما كان شكله بالأجنحة أو بالزعان في سيار أو طيار أو غواص أو معبر من الكبار كيفما كان ضعيف لأن الذي يعبده ضعيف لأن الذي يعبده سيموت لأن الذي سيحل بنا سيحل به
لنا عند الله لقاء وحساب وعقاب، وإما جنة وإما نار. فإذا أحببت إبليس فستحشر معه يوم القيامة، يوم الخزي والندامة. وإذا كنت مع الله الذي خلق إبليس وخلق الماء الذي نصب إبليس عرشه عليه، وخلق العرش الذي يجلس عليه إبليس، وخلق كل خادم من خدام إبليس، إذا كنت مع الله كان الله معك، إذا كنت مع إبليس تركك الله مع إبليس. ويوم يجمعنا الله ليوم الميقات المعلوم، ليوم الذي ينفخ فيه في الصور، ليوم الذي نأتي ربنا أفواجا فأعد للسؤال جوابا. فلن ينفع على إبليس ولا عرشه ولا ماءه ولا خدامه ولا سلطته ولا شيء من أشيائه. فلا إله إلا الله، من قالها فاز. لا إله إلا الله، من قالها نجا. لا إله إلا الله، من قالها ربح بيع الدنيا والآخرة وفاز، نجا وفاز. كان الله تبارك وتعالى معه، أعلى الله قدره ورفع شأنه، وأخرجه من الظلمة والعدمة إلى النور، من المعصية والكفر إلى الطاعة، من نار تنتظره إلى جنة عرضها كعرض السماوات والأرض، فيها خلد ونعيم مقيم لا موت بعدها. الدنيا قصيرة، إنك ميت وإنهم ميتون، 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 أفإن مت فهم الخالدون، إنك ميت وإنهم ميتون، أفإن مت فهم الخالدون. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
أمام الأحزاب وحده لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله والقوة لله وحده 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 لا إله إلا الله والقوة لله وحده لا إله إلا الله وحده والعظمة لله وحده لا إله إلا الله وحده هزم الأحزاب وحده نصر عبده هزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله لا إله إلا الله إن الله مع الذين اتقوا إن الله مع الذين اتقوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون إن الله مع الذين اتقوا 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 والذين هم محسنون إن الله مع الذين اتقوا الذين اتقوا والذين هم محسنون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون الله ولي الذين آمنوا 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 والذين كفروا لا ولي لهم والذين كفروا لا ولي لهم يا أبت لا تعبد الشيطان يا أبت لا تعبد الشيطان وأكثرهم كافرون وقال الشيطان لما
قضي الأمر وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق إن الله وعدكم وعد الحق إن الله وعدكم وعد الحق فوعدتكم فأخلفتكم توعدتكم فأخلفتكم توعدتكم فأخلفتكم لا تلوموني ولوموا أنفسكم لا إله إلا الله إلى الذين عاهدتم من المشركين براءتم من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين لا إله إلا الله وكان وعد الله مفعولا وعد الله الذين آمنوا منهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار يقرض الله قرضا حسنا من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين لا إله إلا الله وسيق الذين كفروا إلى جهنم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها
رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا كلمة العذاب على الكافرين وقيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين تبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين وترى الملائكة حافين بحمد العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده لا إله إلا الله إنك ميت
وإنهم ميتون وإنهم ميتون وإنهم ميتون فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان ربكما تكذبان كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال ويبقى وجه ربك ذو الجلال ذو الجلال والإكرام كل من عليها فان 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 كل هالك إلا وجهه كل هالك إلا والغواص يموت كل من عليها فان والمعمر يموت وإبليس الذي نصب عرشه على الماء يموت يموت وملك الموت يموت بين الجنة والنار على حياة الكبش يذبح نفسه ويموت كل هالك إلا وجه الله كل شيء فان كل يموت كل من على الأرض وفي السماء يموت كل من علينا فان كل من علينا فان كل من علينا فان كل من علينا فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال ذو الجلال والإكرام ربك ذو الجلال ذو الجلال والإكرام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يموت الآخرون كما مات الأولون يموت الآخرون كما مات الأولون يموت الآخرون كما مات الأولون والغواص يموت في طعن البحار والأودية والأنهار يموت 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 الغواص يموت والطيار في السماء بالأجنحة يموت والساحر يموت والذي أرسلك يموت والذي وكلت بسحره وتسلط على البدن يموت كل ميت كل يفنى كل يبلى كل يضمحل كل يأكل الدود تحت التراب والتراب الزاني يموت وإن لم يزدد في الدنيا ويقل عليه حد الله وقيم عليه في الآخرة ملائكة غلاظ شداد إذا ضربت بالصوت ضربة نزع
نزلت من السماء السابعة إلى السماء الدنيا وتصعد وتجلب من السماء السابعة إلى السماء الدنيا. العاشق إن لم يجلد في الدنيا سيجلد في الآخرة يوم القيامة يوم الخزي والندامة يوم لا ينفع الدم يوم لا تنفع الذبيحة يوم لا ينفع الدم ولا الذبيحة ولا الحية ولا الشيطان ولا الملك ولا العفريت ولا المارد ولا الطلاسم والجداول ولا النجوم في السماء بها تقوى بسحرها تقوى ولا الكواكب في السماء بها تقوى بسحرها تقوى تقوى تقوى. كل شيء يموت يقويها ربي كطي السجل للكتاب والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمين. الذي خلق سبع سماوات طباقا وجعل فيها كواكب ونجوما وأقمارا وشمسا أتعلم يطويها ربك طي السجل للكتاب والسماوات والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه إلى خدام النجوم والكواكب لمن توكلوا بأسحار النجوم والحساب والأخوان والكواكب إلى من تقووا بالأفلاك بالفلك والأفلاك بالحساب والأفلاك بالنجوم والكواكب والشمس والأفلاك إلى من تقووا بالنجوم والأفلاك إلى كل خادم أتاهم بالمدد إلى كل شيطان أتاهم بالمدد. دعوة لمن كان له قلب الخشي الرحمن بالغيب دعوة لمن ضرته قوته وأثر فيه كلمة من كتاب الله جل وعلا دعوة لكل ملك مجرد إذا ذكرنا الملك الكبير الله تفتت عظامه تحطمت وكسرت مشاعره لا إله إلا الله والقوة كلها لله والقوة كلها للملك للجبار للكبير لا إله إلا الله اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تولج الليل في النهار تخرج الحي من الميت تخرج الميت من الحي قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير
كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار وتخرج الحي من الميت، وتخرج الميت من الحي، تخرج الميت من الحي، تخرج الحي من الميت، تخرج الميت من الحي. لا إله إلا الله، إلا الله. إلى كل جنين، إلى كل جنين تربى وترعى في أيدي الكفر والسحر، إلى كل جنين تربى في بيوت السحرة، إلى كل جنين لم يعلم عن الحق يوما شيئا، إلى كل جنين أتى به السحرة من الأولياء، من الأنهار، من الجبال، من الخلوات، من القفار، من القبور، من الغابات، من السماء، من الجو، من الفضاء، إلى كل جنين لم يدعى إلى ربه يوما، لم يعظ يوما، لم يعرف كلمة الله يوما، ولحق كتابه وقرآنه يوما، ولحق نبيه صلى الله عليه وسلم يوما، إلى كل جنين ضال لم يدعى إلى الحق ولم يبصر به يوما. هذا صراط الله المستقيم، وهذا دين محمد الصادق الطاهر التقي النقي الأمين. إذا أردت أن تخرج من الظلام والظلمة والعتمة إلى النور، سببة ترفع إلى السماء بقلب صادق مع الله تبارك وتعالى، يعلي الله قدرك، يرفع الله شأنك، يغفر الله لك كل ذنب مضى، ويصلح الله حالك. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله. إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلا يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. لا إله إلا الله. إن الدين عند الله الإسلام، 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 إن الدين عند الله الإسلام. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. السماء عالية فوق كل كلمة عالية، كلمة الحق عالية، يعلى عليها شيء ولا يرفع فوقها شيء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، التي لأجلها خلقت السماوات والأرضين. لا إله إلا الله، التي لأجلها بعث الله الأنبياء والمرسلين يحقق حقها في أرضه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا إما تخرجك من الظلام والظلمة إلى النور، وإما تعصى ربك وتدعى ويضاعف لك العذاب في الدنيا قبل الآخرة، ويصدق فيك القول ولهم عذاب في الدنيا والعذاب الآخرة أشق. يضاعف الله لكم العذاب إذا عرفتم الحق، كلما دعيتم إلى الحق وأبيتم ضاعف الله لكم العذاب. لا إله إلا الله، لا إله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، عالية ولا يعلى عليها. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة، جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا، حجابا مستورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا، حجابا مستورا. لا إله إلا الله، لأجلها خلق السماوات والأرض. لا إله إلا الله، لأجلها بعث الله الأنبياء
الظالمين تهلك الظالمين تهلك كل شيطان لا إله إلا الله تدمر كل شيطان تعذب كل شيطان لا إله إلا الله تحرق تهلك كل شيطان لا إله إلا الله على كل شيطان ثقيلا محرقا ثقيلا معذبا ثقيلا مهلكا ثقيلا مدمرا ثقيلا لا إله إلا الله على أوزاري على أكتافي على أبداني على أوكاري على جهوري على صدوري على نواقيري على مصابيري يدفع كل شيطان
الملوك شيطان، من الأبرصة شيطان، من المرض شيطان، كبير شيطان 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 شيطان. ذهبوا في أبدان أهل البيت خدام، ذهبوا في أبدان أهل البيت خدام، جنود وخدام، أبناء وخدام، سادات وخدام، أفاعي وخدام، حياة وخدام. لا إله إلا الله، فيها يصب ويدفع ورب كل بأس، بأس شيطان، سحر شيطان، سحر شيطان، سحر شيطان، سحر شيطان، رمز شيطان، رمز شيطان، في النجمة شيطان، في البدن شيطان، شيطان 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 شيطان. له أركان في الأبدان، له جمهور في الأبدان، له أركان في الأبدان، له رموش في الأبدان، له نواطر في الأبدان، في الرأس والأبدان، في الدماغ والأبدان، في العيون والأبدان. بسم الله الله أكبر. بها يصابكم شيطان بالنجمة بالصليب، بالنجمة والصليب، بالنجمة والصليب، بالعرش والكرسي والتاج. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يصابكم سحر مجددا، يصابكم سحر مجددا، يقطع كل سحر مجددا، يمنع كل سحر مجددا، يقطع كل سحر مجددا، يقطع كل سحر مجددا، يقطع كل سحر مجددا، يدفع كل سحر مجددا. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. الله أكبر من كل جان، الله أكبر من كل جان، من كل جان، من كل جان، من كل شيطان، من كل نار، من كل عفريت، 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 من اليهود من بني إسرائيل. بسم الله والله أكبر. كل شيطان عاشق للدماء، يتغذى بالدماء، يتغذى الدماء، بالذبائح والذبيحة والدم، بالذبائح والذبيحة والدم، بالذبيحة والدم، في المواسم والمراسم، في المواسم والمراسم، إلى الزوايا والأبرحة، عاشق للزوايا والأبرحة، يتغذى بسحر بالدم، بالذبائح والدم، بالليالي والدم، بالدم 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 بالدم. يتغذى على الدم، يتقوى بالدم، سحر مجدد بالدم، عظيم بالدم، قدير بالدم. يحرق كل شيطان، يحرق كل شيطان، يتغذى على الدماء، في العنق جرى، في الأفئدة جرى، في الشرايين زرى. شيطان جرى في العروق والدم، دم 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 على الدم، جرى في الأوردة والدم. شيطان يحرق كل شيطان، يصد ويدفع ويمنع ويقطع سحره، بسم الله. يسد كل منفذ ومخرج ومدخل في البدن، به دخل، عليه دخل، عبره جرى ودخل، تمسك به ودخل، في الأقدام، أسفل الأقدام، في الأقدام، أسفل الأقدام، بالنجمة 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 اليهود، بالنجمة النصارى بالصليب. بسم الله والله أكبر من كل شيطان. بسم الله والله أكبر من كل شيطان، والله أكبر من كل شيطان، والله أكبر من كل شيطان. منافذ وأسفل الأقدام بالنجمة بالنجمة بالنجمة، أسفل الأقدام بالنجمة، أسفل الأقدام بالنجمة، أسفل الأقدام بالنجمة، بالنجمة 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 بالنجمة، بالنجمة السداسي، بالنجمة الخماسي، بالنجمة النصارى، بالنجمة اليهود، بالنجمة المسؤولية، بالمجلة والهرم، بالعين والهرم، بعين الشيطان والهرم، برمز الشيطان والهرم. بسم الله والله أكبر من كل شيطان، شيطان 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 شيطان، من الملوك كبير حول البدن حول الجسد. بسم الله والله أكبر من كل شيطان، من كل شيطان. منافذه أسفل الأقدام، بالنجمة أسفل الأقدام، مسالكه أسفل الأقدام، مسالكه أسفل الأقدام، بالبدن أسفل الأقدام، أسفل الأقدام بالنجمة، أسفل الأقدام بالنجمة، مدخله أسفل الأقدام بالنجمة، حول البدن في البدن، حول البدن في البدن، بالنجمة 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 بالنجمة، شيطان بالنجمة، شيطان بالنجمة. بسم الله والله أكبر من كل شيطان، جرى في الدم والعودة في الشرايين والعروق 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 والعروق. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من كل
كل شيطان من المرء في البيت القديم تنقل للبيت في البيت القديم أتانا البيت القديم مورود بسحر الأسداد مورود بسحر الجداد مورود بسحر الأسداد شيطان ساحر شيطان ساحر شيطان ساحر شيطان ساحر شيطان ساحر على الناصية على الناصية على الناصية على الناصية شيطان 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 وعمل في بيت شيطان له في بدنها الخدام إلى التعالي من الحياة الخدام بإسحار عظيم إسحار عظيم إسحار عظيم إسحار عظيم على الجماجم عظيم الجماجم عظيم بالدم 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 عليه طيار حول البدن أتى في المنام في الليالي وراء الأحلام بأسحار جديد بأسحار جديد بأسحار جديد بأسحار جديد بأسحار جديد عظيمة جديد قديمة جديد قوية جديد عاشق للدم يتغذى على الدم عاشق للدم يتقوى بالدم عاشق للدم يتغذى بالدم يتقوى بالدم عاشق للدم عاشق للدم يتغذى بالدم عاشق للدم يتغذى بالدم يتقوى بالدم عاشق للدم عاشق للدم عاشق للدم عاشق للدم عاشق للدم يتغذى بالدم يتقوى بالدم وصف العوق والدم في مجرى الدم في مصب الدم ملك على الدم على الأوردة والدم يتغذى بالدم بحرارة الأعين والحسد بقوة العقل والحسد ملك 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 متملك للروح ملك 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 متملك للجمال ملك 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 متملك للجمال ملك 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 متملك للبدن ورموز في البدن ملك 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 تملك بدن ملك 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 تملك رموزا في البدن ملك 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 تملك الجمال والبدن ملك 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 تملك الروح والبدن ملك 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 تملك العظام والبدن تملك الأوردة والشرايين تغذى على الدم على الدم على الدم على الدم ملك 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 تغذى بالدم ملك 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 تقوى بالدم ملك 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 تدل بالدم سحره بالدم في المنام بالدم أطعم بالدم سقى بالدم تدل بالدم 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 ملك المسح العظيم بالدم ملك المسح القوي بالدم ملك المسح العظيم بالدم من نجاسة والدم يأثر من الدم يأثر من نجاسة بالدم إذا من الفاس بالدم إذا من حال بالدم إذا من موتى بالدم إذا من قتلى بالدم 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 من الزوايا والأطرح من الذبائح والأطرح بالدم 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 ملك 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 سطل في الرأس عمر الرأس سكن الرأس ناصية الرأس الأعين طريق الأعين لون الأعين شكل الأعين جمال الأعين هم الأعين شيطان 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 بسم الله وبأمر الله يصب سحره يقطع سحره يقطع سحره يقطع سحره ماذا تريد مني؟ ماذا تريد مني؟
صافي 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 بسم الله الله أكبر بسم الله بها بدأنا وعلى ربنا توكلنا وبه استعنا وبه استجرنا بسم الله بها بدأنا وعلى ربنا توكلنا وبه استجرنا وبه استعنا بسم الله بها بدأنا على ربنا توكلنا وبه استعنا وبه استجرنا بسم الله بها بدأنا على كل عين أصابت من عائن وعائنة على كل عين أوابت من عائن وعائنة على كل عين أصابت من عائن وعائنة على كل عين أصابت عطلت من عائن وعائنة بسم الله بها بدأنا على كل عين من العائنين عين عين من العائنين عين عين من أنفس الخبيث من نفس الأقارب من نفس الجارات نفس القريبات نفس الصديقات نفس في العمل نفس في الدراس نفس من الصبا والصغر والصغر نفس الخبيث عين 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 بسم الله تبقر كل عين أصابت من العائنين والعائنات عين أصابت من أعين العائنين والعائنات عين أصابت من أعين العائنين والعائنات بسم الله تبطل كل عين أصابت من أعين العائنين والعائنات بسم الله تبطل كل عين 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 أصابت من عين القريبات من عين الجارات من عين الصديقات من عين القريبات من عين الزميلات عين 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 عين
صابت من الجن عين صابت معجبك من الجن عين صابت معجبك من الأطفال عين صابت معجبك من الجيران عين صابت معجبك من الأهل والأقرباء عين صابت حاسدة من الجن عين صابت من الشياطين والجن من الشياطين والجن في الدين والخلق في الاستقامة والخلق عين يخدمها ملك من الشياطين يخدمها ملك من الشياطين والأبارس شيطان من الشياطين وتملك البدن ملك تلمت الخبتان ملك والله أكبر من كل ملك في الجسد على خدامه ملك تملك روحها جمالها بدنها ملك عشق أحب الجمال أرادها لنفسه صادق الخاطب وزوج من العتبة ملك إنزال جمال إنزال راقصات زال ملك الله أكبر من كل ملك ملك يسمع ويرى شيطان على الوجه والجمال غيره على الوجه والجمال سود على الوجه والجمال بدله الكلام عذب الكلام صوت الكلام ملك صاحب الخطاب والازواج في كل شيء في المطرح في الجمال في النطق والكلام ملك من كبار الملوك ملك بسم الله والله اكبر يعذب كل شيء من الشياطين في البدن عاشق على العورات زال العاشق الرحم والعورات دنا واقترب ولمس العورات طلع على العورات لمس ولمس العورات حببها في المعاصي دعانا للمعاصي قربها من المعاصي ملك عليها ملك تملك الروح والجمال عاشق ملك تملك البدن ملك شيطان يصفد بحق كتاب الله كل شيطان يقتل كل شيطان يرتق كل شيطان يقيد كل شيطان تسلب قوته تنزع منه قوته بسم الله والقوة لله يا قلت وقالك الحق العزة لله والجبروت لله من أزعني فيهما قصمت ولا أبالي اللهم إنهم ادعوا القوة عليك والملك عليك والجاه عليك وأعطوا لإبليس منزلتك بالكلام اللهم اسلب القوة من أبدانهم اللهم اسحب القوة من أجسادهم اللهم اسحب القوة من أبدانهم اللهم اسلب القوة من أجسادهم اللهم اقسم كل نجمة وهرم اللهم اقسم كل رمز وهرم اللهم اقسم كل رجمة وهرم كل عرش وهرم كل تاج وهرم اللهم اقسم كل نجمة وهرم كل عرش وهرم اللهم اقسم
الظهور واسلب القوة من أبدانهم وأقول يا الأقوياء اللهم إنهم جعلوا الشيطان إلها من دونك وأنت قلت وقولك الحق ولم يكن له ولي من الذل ولم يكن له ولي من الذل اللهم إن خلقت الشيطان وعصاك وأخرته إلى أجل مسمى وبه ذكرتنا وعن كل حدث وصغيرة وكبيرة وعبتنا وأصدتنا قبل الحدوث وذكرتنا اللهم إنهم أبوا إلا أن يعبدوا الشيطان وأبوا إلا أن يوالوا الشيطان وأبوا إلا أن يعيشوا تحت قدم وإمرة الشيطان اسلب يا رب الشيطان من أبدانهم قوتهم اللهم اسلب من أجسادهم قوتهم اللهم اسلب من الأبدان قوتهم اللهم اسلب من أجسادهم قوتهم اللهم اسلب من أبدانهم قوتهم اللهم اسحب من أجسادهم قوتهم يا قوي الأقوياء يا قوي الأقوياء يا رب الأقوياء يا خالق الأقوياء يا سيد الملوك ويا إله الملوك ويا رب الملوك ويا ملك الملوك يا من قسم الأملاك والملوك يا من تعطي الملك من تشاء يا من تنزع الملك ممن تشاء انزع قوتهم وانزع منهم قوتهم اللهم بدلهم بدل القوة ضعفا اللهم بدلهم بدل القوة ضعفا اللهم بدلهم بدل القوة والبطش ضعفا اللهم بدلهم بدل العزة ذلة اللهم بدلهم بدل القوة ضعفا اللهم بدلهم بدل القوة ضعفا وبدل العزة ذلة اللهم بدلهم بدل القوة ضعفا اللهم بدلهم بدل القوة ضعفا اللهم بدلهم بدل القوة ضعفا اللهم اسلب القوة من أبدانهم اسلب القوة من أجسادهم اسلب القوة من أبدانهم اسلب القوة من أجسادهم اللهم اسلب القوة من أبدانهم اللهم اسلب القوة من أجسادهم اللهم اسلب القوة من أبدانهم اللهم اسلب القوة من أجسادهم لن تستطيع هزيمتي لن تستطيع لا إله إلا الله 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 اللهم اجعلها تحيط بهم أينما حلوا وارتحلوا اللهم اجعلها تتدندن في أسماعهم أينما حلوا وارتحلوا لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم اكسر بها عروشهم وحصونهم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وفح بها أسحارهم وجل يا رب بها أسحارهم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله اسحب بها القوة من أبدانه اللهم اسحب بها القوة من أبدانه اللهم اسحب بها القوة من أبدانه اللهم اسحب بها القوة من أجسادي اللهم اسحب بها القوة من أبدانه اللهم اسحب بها القوة من أجسادي اللهم اسحب بنا القوة من أبداني اللهم اقس عروشهم في الأدمغة والعقول ومواطنهم في النواسي والعقول ومخابئهم في النواسي والعقول ومستقراتهم ومستودعاتهم في النواسي والعقول الأدمغة والعقول في الرأس والعقل في الدماغ والعقل في الدماغ والعقل في الرأس والعقل في النواسي والعقل على الرأس والعقل على الناصية والعقل في الأعين في الأعين في الأعين في الأعين في الأعين اللهم رب السماوات السبع وما أقلت ورب الشياطين وما ظلت وأضلت ورب الإنس وما زلت وغلت اللهم رب الناس ويا إله الناس يا خالق الناس يا سامع الصوت يا سابق الفوت يا مجيب دعوة المضطرين يا منجي الهالكين يا من تسمع وترى يا من لا يعجزك يا رب شيء في الأرض ولا في السماء ولا في الورى يا عالم الأسرار والسرائر والخفيات يا إله رب الأرض والسماوات يا عالم الغيب والشهادة يا إله الأولين والآخرين يا ناصر المظلومين والمستضعفين يا رب السماء ومن عليها يا رب الأرض ومن يدب فيها وعليها يا رب الكائنات كلها يا خالق كل شيء يا مرسل الأنبياء والمرسلين والمبشرين والمنذرين يا من خلقتنا ووعدت الصالح منا جنة عرضها كعرض السماوات والأرض ووعدت الطالح منا نارا فيها خلد مقيم لا إله إلا أنت أسألك بأعظم أسمائك الحسنى بأجلها وأحكمها وأقدسها يا الله يا الله يا الله يا عظيم الجاه يا الله يا عظيم المجد والسلطة والكبرياء يا الله يا فرد يا صمد يا الله يا مجيب الدعوة يا الله يا سامع الصوت يا سابق الفوت يا الله يا من تسمع وترى يا الله يا من لا يعجزك شيء يا الله يا كبير على عرشه استوى يا الله يا خالق السبع الشداد يا الله يا مرسك النجوم في السماء بغير عمد يا الله يا من تكور الشمس يا من تكور الشمس على القمر وتكور القمر على الشمس يا من تكور الليل على النهار وتكور النهار على الليل يا الله يا الله يا خالق الأسماك في البحار والطيور في السماء يا الله يا الله يا عظيم الجاه يا الله يا رب الأرض والسماء يا الله يا واحد يا أحد يا الله يا فرد يا صمد يا الله يا ذا المجد والسلطة والكبرياء يا الله يا سامع الصوت وسابق الفوت ومجيب دعوة المضطرين يا الله يا الله يا الله أسألك وحدك وأنت الله وندعوك وحدك وأنت الله يا خالق الشيطان من نار وخالق الجن من مارج من نار وخالق الإنس من حمأ مسنون من طين يا رب السماوات والأرضين يا إله الأولين والآخرين يا رب الكائنات كلها يا رب المخلوقات كلها يا رب الكواكب كلها يا إله الأرض ومن فيها ومن يدب ويمشي عليها فوقها وتحتها يا خالق الليل والنهار يا خالق الشمس والقمر يا خالق النجوم والكواكب في السماء يا رب الأرض والسماء
السماء، يا من تسمع وترى، يا من لا يخفى عليك ولا يعجزك شيء في الأرض ولا في السماء ولا في الورى، يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا مجيب دعوة المضطرين، يا منجي الهالكين، يا إله الأولين والآخرين، يا سامع الصرخات، يا مجيب الدعوات، يا رفيع الدرجات، يا من لا ترد السائلين، يا من لا ترد الطالبين، يا من لا ترد العائدين، يا من لا ترد النادمين، يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا مجيب دعوة المضطرين، يا من تسمع وترى ولا يعجزك شيء في الأرض ولا في السماء ولا في الورى، يا عالم الغيب والشهادة، يا من عنده مفاتيح الغيب، يا الله يا الله يا الله، يا من ناداك محمد فأجبته وفي بدر نصرته، يا من ناداك أيوب فأجبته ورفعت الضر والبلاء عنه، يا من ناداك يونس في تحريف الحوت فأجبته، اللهم يا من أخرجته من الظلام والعتمة من قاع البحار إلى فوقها وسمعت نداءه وأجبته، يا الله يا الله، يا مجيب دعوة المضطرين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا مجيب دعوة المضطرين، يا من لا ترد السائلين، يا من لا ترد السائلين، يا إله الأولين والآخرين، يا من لا ترد العائدين، يا من لا ترد النادمين، يا رب الأولين والآخرين، يا من ترد التائبين وتقبل العائدين، يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا إله الأولين والآخرين، يا عاليا بلا درج، يا من شق البحر لموسى حتى خرج، يا من أخرجتنا من الظلام إلى النور بالقرآن والأنبياء والمرسلين، يا واحد يا أحد، يا فرد يا صمد، يا قيوما إلى الأبد، يا قيوما إلى الأبد، يا قيوما إلى الأبد، يا جبار السماوات والأرضين، يا خالق السماوات والأرضين، يا إله الأولين والآخرين، تراهم وترى عددهم وترى مددهم وترى خدامهم وترى جنودهم وترى أعوانهم وترى أتباعهم وترى من معهم خارج الأبدان وداخلها في الدور والنوافل والمستعمرات، يا من ترى كل شيطان وشيطانة، كل مارد وماردة، كل طيار وطيارة، كل غواص وغواصة، كل خادم وخادم، كل ثعبان وثعبانة، كل أفعى وحية، كل جني وجنية، كل جني وجنية، يا من ترى في الأبدان وحولها داخلها وخارجها، يا من أحصيتهم ورأيتهم وخلقتهم وعلم سرهم وتعلم سرهم وجهرهم، يا من ترى أسحارهم، يا من ترى أسرارهم، يا من تعلم أسرارهم، يا من عنده مفاتح الغيب، اللهم لا تجعل لهم في الأبدان ولا على الأبدان وليا يا ربي ولا سلطانا، اللهم أخرج أضغانهم وأخرج ظلمهم وشرهم، اللهم أخرجهم من الأبدان ضعافا أذلة، اللهم أخرجهم من الأجساد ضعافا أذلة، اللهم أخرجهم من الأبدان ضعافا أذلة، اللهم أخرجهم من الأبدان ضعافا أذلة، اللهم لا تجعلهم في الأبدان موطنا، اللهم لا تجعلهم في الأجساد عقرى، اللهم لا تجعلهم في الأبدان اللهم لا تجعلهم في الأبدان جحرة، اللهم لا تجعلهم في الأبدان مخبأ ولا ثغرة ولا وكرة ولا جحرة، لا إله إلا أنت ولا عظيم إلا أنت ولا جبار إلا أنت، يا مجيب دعوة السائلين، يا من نصرت محمدا في بدر، يا من ترى ما لا نرى ولا يعجزك شيء في الأرض ولا في السماء ولا في الورى، اللهم أمدنا بجندك، اللهم أمدنا بملائكتك، اللهم أمدنا بعونك، اللهم المدد المدد على كل طاغية، اللهم المدد المدد على كل قسيس، على كل راهب، على كل شيطان، على كل مالك، على كل جني، على كل ملك متبلد، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، دمر اللهم يا رب أقواهم وأبغاهم وابتشر وأعلمهم وأكبرهم ومن معهم ومن ناصرهم ومن والاهم، اللهم دمرهم تدميرا، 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 اللهم عجل بموتهم وعجل بحرقهم وعجل بهلاكهم وعجل بصعقهم وعجل بعذابهم، اللهم النار النار عليهم، اللهم عجل بموتهم، اللهم عجل بحرقهم، اللهم عجل بصعقهم، اللهم عليك بأقوالهم وأبغاهم وأكبرهم وأعلمهم وأسيادهم وسلاطينهم وخدامهم وجنودهم واتباعهم ومن والاهم ومن كان معهم ومن ناصرهم ومن سلك نهجهم،
ومن اكتفى ثر لا اله الا انت عز جارك وجل ثناك وعظم مجدك ولا اله غيرك. اللهم احرق الظالمين واحرق الظالمين ودمر الظالمين وعذب الظالمين. اللهم لا تكن الظالمين قائمه ولا تعلم الظالمين رايه ولا تبلغ الظالمين مقصدا ولا غايه. لا اله الا انت ولا عظيم الا انت ولا كبير الا انت ولا يعطي ولا يقطع ولا ينزع ولا يمنع الا انت. اللهم احرقهم بالقران حرقا واصعقهم بالقران صعقا. اللهم دمرهم جميعا واهلكهم جميعا. اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم في الابدان ولا في الارض ولا البيوت احد. اللهم عليك بهم جميعا ومن سيرهم ومن حركهم ومن امرهم ومن ارسلهم ومن اعادهم ومن قدم يد العون لهم ومن اتاهم بالبدر. اقطع اللهم ربي مددهم اقطع اتحادهم اللهم اقطع مددهم اللهم اقطع مددهم اللهم اقطع مددهم اقطع اتحادهم اللهم اقطع مددهم اللهم اقطع اتحادهم. اللهم اجعل بيننا وبينهم حجابا مستورا اللهم اجعل بينهم حجابا مستورا. اللهم لا تجعل لهم في الدار ولا لنا سلطان. لا اله الا انت. نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام يا دائم الفضل يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين واهد اللهم رب أمة محمد أجمعين للحق والسداد والرشد واليقين وتب يا جبار السماوات والأرضين علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر يا رب الله لنا انك انت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ما مضى واصلح لنا ما هو ات. اله ورب الارض والسماوات اللهم لا تعطل شفاء مرضانا بالوالدين. استجب يا حق يا حي يا قيوم دعاءنا ورجاءنا وصراخنا ونداءنا. اللهم على رايه الحق والدين انصر يا رب الاسلام والمسلمين واخذل يا رب الشرك والمشركين ودمر يا رب اعداءك اعداء الدين. اللهم لا تقم للظالمين قائمة ولا تعلي لهم راية ولا تبلغهم مقصدا ولا غاية. اللهم اجعل دائرة السوء عليهم. اللهم لا تجمع صفهم ولا توحد كلمتهم ولا تعلي رايتهم. اللهم لا تجمع صفهم ولا توحد كلمتهم ولا تعلي رايتهم. اللهم لا تجمع صفهم ولا توحد كلمتهم ولا تعلي رايتهم. اللهم لا تجمع صفهم ولا توحد كلمتهم ولا تعلي رايتهم. اللهم لا تجمع صفهم ولا توحد كلمتهم ولا تعلي رايتهم. اجعل الذل والذله والنار عليهم وبينهم. اللهم شتت شملهم فرق جمعهم. رب لا تجمع صفهم ولا توحد كلمتهم ولا تعلي رايتهم. اللهم اطعمهم النار واسقهم النار والبسهم النار وادخهم النار واجعل بحق كتابك المقدس العظيم من فوقهم النار ومن تحتهم النار وعن يمينهم النار وعن شمالهم النار نارنا رب لا بردا ولا سلاما. اسالك بحق اسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى كلها يا جبار يا عظيم يا قوي يا عظيم يا متكبر يا عظيم يا رحمن يا رحيم يا عظيم يا قاهر الجبابره يا قاهر الكياسره يا قاهر الملوك قبلهم وبعدهم. نسالك بحق كل اسم هو لك سميت به نفسك وانزلته في كتابك وعلمته احدا من خلقك يا الله يا الله يا الله. اللهم عليك بهم اللهم عليك به اللهم عجل بهلاكهم. اللهم خذهم اليك اخذ عزيز مقتدر. اللهم خذ ابدانهم اللهم خذ ارواحهم اللهم خذ اقواهم اللهم خذ اطرافهم اللهم خذ ابطشهم. اللهم ابطش عليهم بطشه كبرى تاخذهم بها جميعا. اللهم ان تركتهم في الابدان افسدوها واضلوها وامرضوها. اللهم يا رب نسألك بحق كل حرف قرأناه ورتلناه وبك ناجيناك ودعوناك. نسألك وأنت المسعول وندعوك وأنت المدعول. لا خاب من رجاك وقفنا بباب جود كرمك واقفين. فلا تردنا يا رب خالين خائبين فارغين يا مجيب دعوة المضطرين. وقفنا ببابك فلا تردنا عن جنابك. اللهم يا من تجيب دعوة المضطرين إذا دعاه يا من تجيب السائلين. نسألك بحق كل صدقة تصدقوها وسجدتها وركعة لك ركعوها وضبعة صرفت خشية
منك وتوبة لك. اللهم إن أسألك بحقك من دمعة سقطت من القلب لك خوفا وخضوعا وخشوعا، بحقك من دمعة سقطت لك حزنا وعالما، عسى أن ترحمنا، عسى أن تغفر لنا، عسى أن تشفي مرضانا. أسألك بحق كل دمعة لك، أسألك بحق كل عين دمعت، أسألك بحق كل سجدة في الأرض تمررت الجباه لك رحمة بك ولطفا بك يا لطيفا بعبادي، يا لطيفا بعبادي، يا لطيفا بعبادي. يا من سبقت رحمته عذابا، يا من سبق لطفه، يا من سبق لطفه عذابا، يا من سبق لطفه عذابا، يا من سبق رحمته عذابا، يا لطيفا بعبادي. اللهم انا لا نقوى على البلاء، يا رافع الضر والداء ارفعنا حنا من ابداننا من بلاء. اللهم انا لا نقوى على البلاء، فارفع اللهم يا رب البلاء وانزل الشفاء واتم الدواء. اللهم انا نسالك وانت المسؤول، يا لطيفا بعبادي، يا لطيفا بعبادي، يا رب يا رحيم يا عظيم يا كريم يا اكرم الاكرمين يا اله الاولين والاخرين، يا من لم تتخذ صاحبه ولا ولدا، وحدناك وبك امنا. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا، اللهم اغفر لنا ولا تؤخر شفاءنا بذنوبنا، اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا، وتولنا يا رب برحمتك، وتولنا بلطفك ومنك وجودك وكرمك. اللهم كن معنا ولا تكن علينا، اللهم كن معنا ولا تكن علينا، اللهم كن جارا لنا، نصيرا لنا، معينا لنا، ظهيرا لنا. اللهم اجعل في القرآن شفاء لنا ودواء لنا يا منزل الرحمات. اللهم صب علينا صبائب رحمتك، اللهم صب علينا صبائب عفوك وجودك وكرمك ومنك، اللهم صب علينا صبائب لطفك يا لطيفا بعبادك، يا من لا يعجزك شيء، يا من اذا قلت للشيء كن فيكون. اللهم انا نسالك يا من قسمت الدعاء الى ثلاث، استجب يا رب دعاءنا الان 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 الان. اللهم اجب دعاءنا الان الان الان، اللهم استجب رجاءنا الان الان، اللهم استجب نداءنا الان الان، اللهم ارفع البلاء الان الان، واحرق الظالمين امامنا، واخرجوا من ابداننا رمادا ودخانا، واخرجوا من ابداننا موتى ومهلكين نارا الان الان يا رب الان. اللهم استجب دعاءنا الان الان، وارفع البلاء الان الان، وانزل الشفاء الان الان، واهلك كل شيطان الان الان يا رب الان الان، ودمر كل شيطان الان الان. اللهم امدنا بالمدد بملائكة ومدد بجند ومدد بعتاد ومدد، يا من اذا قلت لقولك الحق، يا من اذا قلت لقولك الحق، واذا سالك عبادي عني فاني قريب، يا قريب يا مجيب، يا قريب يا مجيب، بك نستغيث، فان لم تغثنا فمن سواك يغيث. غوثاه غوثاه غوثاه، اللهم الغوث الغوث، اللهم اغثنا بملائكتك، واغثنا بجندك، واغثنا بالمدد، بالعون والمدد، بالجند والمدد. اللهم المدد المدد المدد، اللهم المدد المدد المدد، اللهم المدد المدد، اللهم المدد المدد، اللهم المدد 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 المدد، اللهم المدد المدد. وإن تستغيثون ربكم فاستجاب لكم، إني ممدكم بألف من الملائكة. اللهم المدد المدد، اللهم المدد المدد، اللهم المدد المدد، اللهم المدد المدد. اللهم سلط عليهم ما يضربون وجوههم وأدبارهم وأعناقهم وأبدانهم وأجسادهم وعقولهم وجحورهم، ويكسرون مواطنهم ويحرقون كتبهم. اللهم عليك بالسحر، اللهم عليك بالسحر، اللهم عليك بالسحر، اللهم عليك بالسحر، اللهم احرق السحر واهلك السحر، ودمر السحر وعذب السحر واحسب السحر، اللهم اهلك السحر وعذب السحر ودمر السحر واهلك السحر. اللهم عليك بالسحر كل ساحر وساحر، اللهم عليك به ودوره وبيوته وكتبه وخلواته واماكنه. لا اله الا انت، لا اله الا انت، لا اله الا انت، لا اله الا انت. صافي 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 صافي
خلاص. إن الله وملائكته يصلون على النبي. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين. وصل اللهم يا رب على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد عدد ما طارت الطيور في السماء. صل اللهم يا رب على محمد عدد ما غاصت الحيتان في البحر. اللهم صل على محمد عدد ما قرئ كتابك ورتلت أحزابك. اللهم صل على محمد عدد ما ذكرك الذاكرون. وصل على محمد عدد ما شكرك الشاكرون. وصل اللهم يا رب على محمد عدد ما طارت الطيور في السماء عدد ما غاصت الحيتان في البحار. اللهم صل على محمد عدد القطر والمطر. اللهم صل على محمد عدد الشجر والحجر. اللهم صل على محمد عدد القطر والمطر. وصل اللهم يا رب على محمد عدد الشجر والحجر. وصل اللهم يا رب على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد صلاة تشفينا. اللهم صل على محمد صلاة تحمينا. اللهم صل على محمد صلاة بها تحفظنا ومن كل الأهوال والآفات والبلايا تنجينا. اللهم صل على محمد صلاة تبطل بها الأسحار كلنا. اللهم صل على محمد صلاة تجل بها الأسحار كلنا. اللهم صل على محمد صلاة تفرح بها الأسحار كلنا. اللهم صل على محمد صلاة تامة كاملة أبدا من السماوات والأرض عدد ما طارت الطيور في السماء وطورت عدد ما غاصت الحيتان في البحار والأنهار والأودية صلاة تامة كاملة أبدا. اللهم صل على محمد عدد ما سجد الساجدون. وصل على محمد عدد ما ركع الراكعون. وصل على محمد عدد ما سجد الساجدون. وصل على محمد عدد ما ركع الراكعون. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك اللهم يا رب على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى إنك حميد مجيد صلاة تامة كاملة.
كاملة أبدا من السماوات والأرضين، صلاة تامة كاملة أبدا من السماوات والأرضين، صلاة ترفع بها كل ضر وداء، صلاة ترفع بها كل بلاء وداء، صلاة ترفع بها كل سقم وداء، صلاة تشفي بها كل مريض، صلاة تغفر بها كل ذنب وخطيئة، كل زلة وخطيئة، صلاة تسد بها الدين عن المديونين، صلاة تامة كاملة أبدا، صلاة تردنا بها إلى صراطك السوي المستقيم، صلاة تامة كاملة أبدا من السماوات والأرضين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، صلوا عليه وسلموا تسليما. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام ومن كل عين لام، أعيذكم بكلمات الله التامة من شر ما خلق، أعيذكم بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه من شر عباده ومن شر إبليس وجنده. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم شفاء لا ورزقنا ولا بخيل ولا ضر ولا عين ولا سحر ولا حسن ولا علم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم شفاء لا يغادر سقما ولا يبقي داء ولا ضرا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. اللهم إن فهم مسلما فهمنا، يا معلم داود علمنا، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وقل ربي زدني علما. ربي ما كان مصابين فهمك وحدك، وما كان الخطأين أو سهوين أو زلنا مزيان في الطريقة والقرارات ومدخل الكلام، فمن نفسي ومن الشيطان، الله ورسوله وبراء، الله أعلى وأعلم، والحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الصادق الطاهر التقي النقي الأمين، وعلى آله وأصحابه ما دامت السماوات والأرضين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. اللي فايقتنا الله يرحم الوالدين، بلا ما تحشر حدا الفوق ولا في الدروج ولا تحت ولا تخرج، اللي فايقة 100% تنوض، اللي فايقة 90% تجلس. الصبر الصبر بس بري ما ودي دي تحت كل كم ما تخافيش كون كان غير قلت ديروا معاك كان عنده ها هو عنده الحاجه تليفون دوك نعبر معليش على الحاجه Okay.
الله يرحم الوالدين زيدوا القدام الله يفتح عليكم غادي يلغى لكم بالسمية غادي تولي تدخلوا ونعطوها غادي تولي تدخلوا كنت في الجامعة تولي تدخلوا ضروري تدخلوا يا خلاص الله حفظكم واني الدار واكم هذا قولين هذي حلوك هذا غادي يحلوك أصلا بكل البنات الله يرحم الوالدين اعطوا لنا الطريق الله يفتح عليك حل عليه الباب حل الباب هذا يدخل السيد شوف